حنا بيني وبينكم واحد السؤال، المغرب كامل مسكين فقير، وديك الوزير اللي قالت لي ملي كيشد 400 راه ماشي فقير. دابا حاشاكم، بيني وبينكم، الكلاب، الكلاب راهم فقراء عندنا في المغرب. عندنا الكلاب حنا في المغرب فقراء. دابا العظام مبقى، الكلاب حاشاكم ما بقاوش يصيبوا ما ياكلوا، ما بقاوش عباد الله كيلوحوا العظام في البركاسات. علاش؟ عباد الله ولا كيشدوا العظام وكيطحنوهم ويديروهم في الصوبه، واللي قال شي حاجة يدور على البركاسات، واللي جا شي عظم يجي يحيد لي راسي. العظام ما بقاوش كيرموهم عباد الله، ولاو كيطحنوهم ويديروهم في الصوبه. علاش؟ المغرب ولا فيه الجوع، وعباد الله كتبيع في اللحم ديالها في المغرب، وعباد الله مشرده. ما ان هذا منكر. محمد السادس والاسرة العلوية نشدوكم ندير لكم شلاضه، وراكم مكسيين، والطوموبيلات اللي عندكم والديار راه ماشي ديالكم، ديال المواطنين، وراكم لابسين وراكم معرين كنهيدو. والمغرب.